شلون سويت لك طبخه؟ ذوقها وانطيني رايك. تخبل. يعني صار لك من الصبح هسه تطبخين بيها هاي؟ ايه. ها. ايه. طيبة؟ الحمد لله عجبتك. وهي مع بالدجاج؟ ايه، بالدجاج. والله باكل لحم، طعمها عارف. خبل. والله طيبة. امس بينتها شنو هي؟ ايه. والله عرفت تدش. بالعافية. والله شو عم يسوي متبدع. حبغى. لذيذة والله لذيذة، ما مجاملة. هذه كل 3 ايام سوينا هاي الطبخة. ان شاء الله. ليش اسمها هاي الطبخة؟ الزربيان يمني. ها؟ زربيان. شو اسمها؟ زربيان يمني. يعني زبيان يمني حطيت فيها؟ لا. والله هي شنو هذا؟ هي اسمها. زبيان يمني؟ ايه. انا لو مسويت لي العراق زبيان عراق، شو نفسي قمت العب، احس معدي قاعد تقرب.